اليوم لقيت لكم صفة اكتشاف عالمي، ونتصور من كمية الإقبال ما شاء الله تفهموا كل شيء. هذا خويا إبراهيم عنده برويطة بسيطة متاع هريسة حلوة، لكن مش أي برويطة ولا هريسة كما اللي تعرفوهم. والله توا الوالد ما شاء الله من عام 88 يخدم في الهريسة، العباد كل تخدم في الهريسة العادية، الوالد بشوي بشوي بدا يطور فيها وحده. قبل كي كانوا يخدموا ما عندهمش شكون يجي يصور هكاك كيف نحن توا، واحد يقول له واحد ويشد وقت الهريسة هذه خير من هذيك. صحيح. لين ما شاء الله عمل الاسم. كان خويا الله يرحمه وينعمه، ان شاء الله ربي يرحمه. الله يرحمه. كان يخدم في نهج عاشور في بلاصته. الله يرحمه. مزاك توفى ليلة رمضان. الله يرحمه. الله يرحمه. وقبل كل شيء نتمنى من الناس الكل تترحموا على اخوه اللي توفى ليلة رمضان بسبب المرض، ان شاء الله ربي يرحمه ويغفر له ويرزقهم جميل الصبر. وبالنسبة للهريسه عنده العادية واللي باللوز واللي بالكاجو والبوفريوه والزوزه واللوز مع بعضهم، وهذه بوفريوه كهو، وهذه القطايف باللوز، وهذه التكوى الكعبة ب 500 فرنك والاخرين بالميزان. وهو تلقاوها لهنا في باب سويقه من 4 متاع العشية لشقان الفطر. وخلينا ندخلوا في الصحيح، والله العظيم يشهد عليا ربي كلهم بنان على الاخر. الحق مجرب قبل الهريسه مش برشا، اما عندي فكرة معينة وهذه بالرسمي ابنهم ما شاء الله عليه. باش تفهموا قوة خدمته تفرجوا كيفاش البرويط منظمة مغطيه من فوق باش لا تدخل لا غبرة ولا اي وسخ. وهذه النتيجة كيف يكون انسان مغروم يحب خدمته ويحب يبدع فيها لاكثر ما يمكن. والسلام عليكم.